السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، أهلا وسهلا بكم في فيديو اليوم. إن شاء الله يا شباب هنتعلم مع بعض طريقة عمل ضبط مصنع لجهاز الكمبيوتر أو عملية ريست بطريقة مفسرة لتفادي الوقوع في أي مشكلات ممكن تحدث من خلال عملية الريست دي. تمام. وطبعا عملية ضبط المصنع أو عملية الريست دي لها أهمية كبيرة جدا، أو أهميتها بتنقسم إلى قسمين اتنين. القسم الأول إن جهاز الكمبيوتر الشخصي بتاعك بيعاني من عدة مشكلات. المشكلة الأولى إن إن تحديث الويندوز معطل، وإنك أنت مش بتقدر أو مش بتتلقى أي تحديثات جديدة سواء أوتوماتيك أو يدويا، أو في مشاكل في تحديث متجر التطبيقات وكذلك الحال معطل ومش بتقدر تنزل من عليه أي تطبيقات أو تحدث من عليه تطبيقات اللي على جهازك، او بطء في الويندوز بتاعك بشكل عام. الويندوز او الجهاز بتاعك بقى فيه تقل بشكل ملحوظ لدرجة انك انت خلاص ما بقتش قادر تستخدمه. تمام. وطبعا مشاكل تانية اخرى زي مثلا عملية مشاكل في تثبيت البرامج، مشاكل مثلا انك انت لما بتيجي تثبت اي برنامج مش بيرضى تثبته، بيطلع لك رسائل خطأ وان في مشكلة. تمام. ده القسم الاول. القسم الثاني لو انت حابب انك انت تبيع الجهاز بتاعك وعايز تمسح كل شيء على الجهاز على اساس ان محدش يقدر يعمل عملية استرداد لملفاتك حتى بعد حذفها، لان طبعا زي ما انتم عارفين ان برامج استعادة الملفات المحذوفة تقدر تستعيد الملفات حتى بعد حذفها، لان بعد ما بيتم عملية الحذف من على لو انت حذفت اي شيء مع الكمبيوتر بتاعك هو مش بيتحذف بشكل نهائي، ولذلك اي حد يقدر من خلال برامج استعادة الملفات المحذوفة ان هو يستعيد الحاجات دي. هنتعرف مع بعض من خلال عملية الشرح دلوقتي على الطريقتين. يلا بينا. تمام كده يا شباب، احنا موجودين داخل جهاز الكمبيوتر. نبتدي ان احنا نضغط هنا على قائمة ستارت، ثم بعد كده الاعدادات، ثم بعد كده ويندوز اند ابديت اند سكيورتي. خلاص بنبتدي نختار هنا من على الشمال ريكفري. بتفتح لك النافذه دي، بتختار منها جيت ستارتد، بتضغط عليها زي ما انت شايف كده بيبتدي يظهر لك القائمه دي. القائمه دي فيها خيارين اتنين مهمين جدا. الخيار الاول اللي هو عمليه حذف ملفات الويندوز واعاده تثبيتها من تاني، وحذف البرامج وحذف التطبيقات واعاده تهيئه الاعدادات. خلاص، ولكن الابقاء على الملفات الشخصيه. خلاص، لو انت بتستخدم لابتوب واللابتوب ده مثلا على سبيل المثال الهارد هو عباره عن بارتيشن واحد، يعني البارتيشن ده فيه ملفات النظام وفيه الملفات الشخصيه بتاعتك، فلازم انك انت تبتدي انك انت تشيل الملفات دي، تحطها مثلا لو انت عامل مثلا بعض الفولدرات ومسميها اي اسماء. طبعا الاسماء دي هو مش هيتعرف عليها، يبتدي يحذفها لك. هو مش هيتعرف على الملفات الخاصه بالشخصيه اللي هي الفيديو، اللي هي الفوتو، اللي هي الدوكيومنتس، اللي هي الداونلود. فتقدر انك انت تشيل اي ملفات تانية، او انت مثلا فولدرات مسميها باي اسم وتحطها داخل اي فولدر من الفولدرات دي. خلاص، ده لو انت هتعمل عملية هتختار الخيار الاول وانك انت ما عندكش وسيلة تشيل فيها البيانات بتاعتك، يعني بارتيشن تاني تنقل فيه البيانات، او فلاش يو اس بي تنقل فيه البيانات، او دي في دي مثلا. خلاص، لكن لو انت هتقدر تستغنى عن البيانات دي، يعني لو هي مش مهمة او انت حضرتك قدرت انك انت تشيلها وتحفظها في مكان تاني، يبقى دلوقتي نختار الخيار التاني، وده عملية حذف كامل لكافة الملفات والبرامج وتهيئة الاعدادات وعملية كلين اب لكامل النظام على اساس ان هو بيهيئه لك وبيرجعه لك تاني الى ما كان عليه. هنعتبر ان احنا نختار دلوقتي يا شباب الخيار التاني اللي هو ريموف ايفري سينك، اللي هو حذف كامل لكامل النظام واعاده تهيئته من جديد. بنضغط عليه بالطريقه دي كده يا شباب زي ما انتم شايفين، بيبتدي يفتح ليك الخيارين دول. الخيار الاول اللي هو بيقول لك كلاود داونلود، يعني انت هتعمل عمليه داونلود سحابي وبعد كده رينستول، ودي طبعا بتستهلك 4 جيجا بيانات، فطبعا احنا في غنى عن الخيار ده مش محتاجينه. بنختار الخيار الثاني اللي هو لوكال رينستول، اللي هو عمليه تثبيت محلي، يعني من داخل الويندوز اللي موجود عندك بيعمل عمليه اعاده تثبيت للملفات والبيانات الموجودة وحذف أي إضافات أنت ضفتها بعد عملية تثبيت الويندوز الأولى. فده طبعا الخيار ده جميل جدا، بنختار لوكال رينستول. بعد كده بيفتح لك القائمة دي يا شباب لكافة الإعدادات اللي هو هيعملها. هو طبعا بيقول لك دلوقتي إن هو هيعمل عملية ريموف أب أند فايلز، يعني هيشيل التطبيقات ويشيل الملفات. تاني حاجة يعمل عملية ديليت أول فايلز
only from Windows drive. يعني هيشيل التعريفات اللي موجوده على الجهاز بتاعك، يعني زي كارت الشاشه، كارت الصوت، النتورك والحاجات دي. فطبعا انت بتقدر انك انت تستعيد الحاجات دي تاني مجرد ان انت ما تخلص عمليه الريست وترجع تاني للويندوز، بتخش على ويندوز ابديت وتعمل ابديت، فبترجع ليك التعريفات تاني. لكن مهم جدا ان انت تشيل يعني انت ما تقلقش من عمليه ازاله التعريفات دي، لان في بعض التعريفات بتكون ضاره وبتكون هي سبب مشاكل الويندوز. الخطوه الثالثه هيعمل عمليه رينستول ويندوز فروم ذيس ديفايس، يعني هيعمل اعاده تثبيت للويندوز بشكل جديد تاني. تمام. في خيار هنا مهم جدا يا شباب حابين ان احنا نتعرف عليه. لو انتم حابين، لو انت مثلا على سبيل المثال حابب تعمل عمليه ريموف كامل للهارد بتاعك، يعني لو انت هتبيع الهارد بتاعك وهتعمل له الكمبيوتر بتاعك وهتعمل له اعاده تدوير، يعني هتبيعه وتجيب حاجه تانية مثلا على سبيل المثال، فطبعا انت بتضغط هنا على change setting وبتعلم على الخيار ده اللي هو only Windows device no only device. يعني دلوقتي الخيار مغلق او معطل، فده معناه ان هو هيعمل عمليه حذف وريموف للملفات اللي موجوده على بارتيشن السي او بارتيشن النظام فقط. لكن لو انا فعلته كده يا شباب بالطريقه دي، بقى الخيار yes all device، يعني هيعمل عمليه حذف لكامل الاجهزه اللي موجوده عندي وكامل الاقراص اللي موجوده عندي، يعني بارتيشن السي والدي والاي والاف هيعمل عمليه حذف كامل لكل البارتيشنات اللي موجوده عندي، مش هيتبقى عندي شيء سواء انا بارتيشن نظام او بارتيشن تاني. خلاص. لكن لو انت ده الكمبيوتر الشخصي بتاعك وحابب ان انت تعالج فيه بعض المشاكل زي تعطيل تحديث الويندوز، تعطيل متجر التطبيقات، مشاكل في تثبيت البرامج، تقل في الويندوز وبطء في الويندوز، يبقى احنا في غنى عن الخيار ده، وبنضغط هنا على كونفيرم ونرجع تاني للنافذه اللي كنا عليها. فخلاص. فطبعا لو انت مش هتعمل عمليه تدوير للكمبيوتر بتاعك، يعني مش هتبيعه، يبقى انت دلوقتي بتتجاهل الخطوه اللي هي change setting وبتبتدي ان انت دلوقتي تضغط على next. زي ما انتم شايفين كده يا شباب، دي 4 خطوات او 4 خصائص او 4 وظائف هو هيقوم بيهم في عمليه الريسيت. رقم 1 هو يعمل ريموف all the personal files and user account، يعني هيشيل الملفات الشخصيه. طبعا لاننا اخترنا الخيار الثاني اللي هو حذف كل شيء، لكن لو انت اخترت الخيار الاول اللي هو الابقاء على الملفات الشخصيه، هيكون الوظيفه دي او الخاصيه دي مش موجوده. فبما اننا اخترنا الخيار الثاني اللي هو حذف كل شيء، فهو يعمل حذف للملفات الشخصيه والاكونت اليوزر نيم والكلام ده. تمام. تاني حاجه هيعملها ريموف اونلي تشينج مود تو سيتنج، يعني هيعمل عمليه تغيير للاعدادات اللي انت غيرتها للنظام بتاعك. تالت حاجه هو يعمل ريموف اول اب اند بروجرام، يعني هيشيل كافه التطبيقات وكافه البرامج. رقم 4 هو هيعمل عملية رينستول ويندوز فروم ذيس ديفايس، يعني هيعمل إعادة تثبيت للويندوز بشكل جديد من تاني. رقم 5 هيعمل بعد الخطوات دي كلها هيعمل عملية ريستارت، وبعد كده يرجع تاني تلاقي الويندوز بتاعك بقى كما كان عليه كأنك لسه مثبته. لو ضغطت هنا على ريست، الموضوع ده بيستغرق ما بين 30 دقيقة 35 دقيقة أكتر أو أقل. فطبعا انت بتنتظر لحد ما بيخلص الخطوه دي وبترجع تاني، بيكون عندك كل ملفاتك، ما عندكش اي مشكله في اي شيء. لكن باكد تاني، لو انت الهارد بتاعك عباره عن بارتيشن واحد، لازم تشيل الملفات داخل بارتيشن من البارتيشنات اللي النظام بيتعرف عليها. يعني لو ضغطنا هنا على ماي كمبيوتر، البارتيشنات زي ما انتم شايفين كده يا شباب اللي هو هيقدر يتعرف عليها زي الديسك توب. طبعا الديسك توب ده هيتم حذفه، الداونلود، الدوكيومنتس، البيكتشر، هم دول الملفات اللي هيتم ابقائهم. يعني انت لو عندك حاجه مهمه انت مسميها باي اسم، تبتدي انك انت تشيلها وتحطها في اي ملف من الملفات دول. لو انت الهارد بتاعك عباره عن بارتيشن واحد، لكن لو الهارد بتاعك عده بارتيشنات زي كده، تبتدي ان انت تشيل الملفات المهمه بتاعتك وتحطها في اي بارتيشن تاني، وليكن الاي او الاف. او لو انت مثلا ما عندكش غير بارتيشن واحد، تقدر انك انت تشيل الملفات دي على فلاش ميموري او دي في دي، او انك انت تختار الخيار الاول اللي احنا قلنا عليه اللي هو الابقاء على الملفات الشخصيه. ومع التاكيد تاني انك انت لو انت في فولدر عندك مسميه اي اسم، تبتدي تشيله وتحطه في اي ملف من الملفات اللي موجوده قدام حضراتكم دي. هو مش هيقدر، انت مثلا لو مسمي ملف
باسمك او باسم اي حد هو مش هيتعرف عليه وهيحذفه. اللي هو هيبقى عليه الملفات الخاصه بالنظام اللي انتم شايفينها قدامكم دي يا شباب، اللي هو الميوزك، البيكتشر، الفيديو، والداونلود، والدوكيومنتس، والديسك توب، فقط لا غير. يعني لو انت طبعا الديسك توب ده هيتحذف، يعني انت ما تسيبش حاجه على الديسك توب، تمام. اما باقي الملفات دي تقدر انك انت تشيل كل حاجه فيها لو انت اخترت الخيار الاول اللي هو حذف الاعدادات والبرامج والنظام والابقاء على الملفات الشخصيه. لكن لو اخترت الخيار الثاني اللي هو حذف كل شيء، يبقى انت لازم تشيل الملفات دي في بارتيشن تاني او على فلاش USB. خلاص كده يا شباب، زي ما انتم شايفين دي كل الاعدادات اللي احنا المهمه في عمليه الريست. زي ما احنا قلنا لو ضغطنا هنا دلوقتي على الريست هيبتدي ان هو يعمل عملية إعادة ضبط مصنع الجهاز بتاعنا، وبعد حوالي 30 دقيقة بالظبط الجهاز بتاعك يرجع تاني كما كان عليه. تمام كده يا شباب، دي كانت أهم الإعدادات والتطبيقات في عملية الريست وإعادة ضبط المصنع للجهاز بتاعنا بدقة وبشرح مفصل لتجنب الوقوع في أي مشكلات أو فقدان لأي بيانات عن طريق الخطأ. تمام كده يا شباب. وطبعا عملية الريست أو إعادة ضبط المصنع دي وهي الحل الجذري لجميع مشاكل الويندوز المتعلقة بويندوز أبديت، المتعلقة بمتجر التطبيقات، المتعلقة ببطء الويندوز، والمتعلقة بمشاكل تثبيت البرامج. لأننا كنا قدمنا عدة شروحات سابقة في عملية حل مشاكل ويندوز أبديت، ولكن تقريبا كان بيصعب تطبيق هذه الخطوات، فقدمنا هذا الفيديو لوضع حل جذري لمشكلة ويندوز أبديت ومتجر التطبيقات اللي بيعاني منها بعض السادة المستخدمين. يعني نتمنى ان شاء الله ان احنا نكون افدناكم بشيء كويس. بس كده يا شباب، لو عجبكم الفيديو بتاعنا نسألكم الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل ما هو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.